السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جماعة الخير غنتكلموا في واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف بزاف، وخاصة بالناس اللي جات لإسبانيا ولا الناس اللي كاينة في إسبانيا ومازال ما عندهاش الوراق أو لا كتقلب على كونطرا باش تصاوب الوراق. دونك اليوم غنتكلم لكم على هذا الموضوع. مي قبل ما نبداو ان شاء الله فكنطلب من الناس اللي اول مره كيشاهدوا هذا الفيديو يلتحقوا معنا بالقناه، يشاركوا معنا في القناه، والناس اللي ديجا متابعينا نتمنى منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يقدروا يستافدوا اكبر عدد ديال الناس، خاصه الناس اللي مساكن ما عندهمش الورق وكيعيشوا باسبانيا. بون بلا شك اغلبيه كتعرفوا بانه في اسبانيا 3 سنين ديال اثبات الاقامه في اسبانيا لمده ديال 3 سنين كيعطيك الحق في طلب الاقامه. اوكي، دونك هادشي كلنا كنعرفوه وكلنا يعني الاغلبيه كيعرفوه، ففقط تكون عندك 3 سنين. وفلي تصحيح واحد المعلومه ماشي بالضبط انك تكون عندك شهاده سكن لمده ديال 3 سنين، فالمهم هو يكون عندك الاثبات انك كتكون انك انت متواجد على الاراضي الاسبانيه لمده ديال 3 سنوات. مثال بسيط، جيتي في واحد الوقت معينه حليتي كونط بانكير هو الاول، مازال ما عندكش شهاده سكنه، وبين قوسين هذه راه تقدروا ديروها، الاغلبيه ديال الدراري كيسولوني عليها، راه تقدروا ديروها، يعني تقدروا تحلوا كونط بانكير ولا ما تكون عندكم شهاده سكنه. نقولوا ماشي حليتي كونط بانكير، نقولوا جيتي ومشيتي للسبيطار ولا شي حاجه، المهم عندك شي بروفا، عندك شي بروف بانك انت في الاراضي الاسبانيه، بقيتي شي 6 شهور مثلا عاد دبرتي على شهاده السكنه، ومن بعد هذيك 6 شهور يعني دازت واحد العامين ونص وانت عندك شهاده السكنه، زائد هذيك 6 شهور اللي كنتي انت متواجد في اسبانيا بلا شهاده السكنه، فكتكمل 3 سنين. فهنا تقدر دوز لواحد المرحله اللي تقدر تخول لك انك تطلب الوراق. هادشي كلنا كنعرفوه بطبيعه الحال، مي واحد النسبه كبيره لاحظت بانه ما كتعرفش بانه رغم انك تكمل 3 سنين فكيخصك تدبر على واحد البري كونطرا، يعني تدبر على بري كونطرا اللي هي كمثال بسيط، يعني تدبر على كونطرا ديال العمل، عقد ديال العمل مع مع داك الجوستيف ديال انك متواجد على الاراضي الاسبانيه لمده ديال 3 سنوات. هذا هو اللي كيخول لك انك تطلب الاقامه في اسبانيا. دونك حتى لحد هنا مفهوم. غير باش نفرقوا الدراري لان بزاف الناس كيمشيو غالطين في هذه المعلومه، فاسبانيا راه مابقاش كدير الكونطرات، يعني ما تقولش لي شي واحد راه بيبيع لك كونطرا ولا بيدبر لك في كونطرا وبيصيفط عليك للمغرب ولا الجزائر ولا تونس. فاسبانيا راه حبسات هذا القانون ديال الكونطرات من شحال هذا، حد كاين دابا دوك لي كونطرات ديال الفريز، مي هذوك ما كيعنيوش انك تصاوب الوراق، حيت كتجي غير في لو تيم ديال الكورسيجور ديال اقل من 3 شهور. المهم نرجعوا لو تيم ديالنا. فالموضوع ديالنا هو كيفاش تقدر تدبر على كونطرا، يعني انت عندك 3 سنين، وهذا المشكل كيعانوا منه بزاف الناس صراحه، وهو كمل 3 سنين ولكن فينا هي الكونطرا اللي يقدر يصاوب بها الوراق ديالو. فهذا هو الموضوع اللي انا بصدد ان شاء الله اللي غنحاول نتكلم عليه، وغنعطي واحد النصيحه اللي بانت لي مهمه بزاف بزاف في هذا الموضوع هذا، فقررت انني نشاركها معكم باش الاغلبيه يستافد. وكنطلب منكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع اي واحد كتعرفوه ما عندوش الوراق وكمل 3 سنين، او لا هو مازال ما كملش 3 سنين في اسبانيا، تصيفطوا لي هذا لا فيديو باش ياخذ هذه المعلومه ويعرفها. اوكي، ما بغينا والو، المهم غير تكون عنده هذه المعلومه وديك الساعه هو يخدم بها، وهذاك عنده طريقه خاصه ديالو الله يكمل عليه الله يسر بخير. دونك هنا كيف كتعرفوا الخريطه ديال اسبانيا، الا لاحظتوا انا خليت هذه البارتي هذه حمراء هكا على قضيه بايس باسكو، لانه بزاف الناس كيسولوني تيقولوا لي فين كنت، انا كنتواجد في هذا الاقليم ديال البايس باسكو، وغنشرح لكم علاش بديت لكم بهذا الاقليم. فمثلا الناس اللي كيتواجدوا في هذا الاقليم، غنهضر بعد هذا الاقليم هذا، فمن بعد ما انك حضرتي في اسبانيا فحاول من بعد ما صوبتي شهاده السكنه او لا صوبت عليك شي جمعيه بحال كاريتاس كروز روخا، راه كنا ديجا هضرنا عليها، ما بقاتش كتصوب شهاده السكنه للمهاجرين الغير شرعيين، ولكن كاينه كاريتاس الجمعيه اللي كتصوب شهاده السكنه ليك الا ما عندكش مدخول مادي. ولكن هادشي كيطلب واحد شويه ديال الوقت، يعني الثبوت انك تبين راسك انك عايش واحد المده ديال 4 شهور بعدا هنا في بايس باسكو، يعني كتجي كتاكل عندهم وكتشرب لواحد المده ديال 3 شهور حتى ل 4 شهور بين ما يصاوبوا لك شهاده السكنه. اوكي، دونك صاوبوا لك شهاده السكنه ولا ديجا عندك شهاده السكنه ولا، دونك هنا الحالات غيختلفوا.
بالنسبه لي كي مازال ما كملتيش 3 سنين فكننصحك من غير الكورسو، يعني فاش كتكون داير كورسو اللي هو تكوين ديال اللغه الاسبانيه، فكننصحك اولا كنطلب منك شخصيا انك تحاول باش تسجل في اللامبيدي تشوف تكوين مع اللامبيدي. اللامبيدي هي غادي تخلص لك لاسورونس، هي غادي تشري لك الماتيريال، هي غتشري لك الحوايج ديال الخدمه، هي غتكلف لك بلاسورونس ديالك ديال ليتينيغار ديالك من الدار ولا من البلاصه فين كتنتقل حتى للمدرسه فين كتقرا، وهي اللي غتدبر لك في البراكتيك، اللي هي اللي غتدبر لك في ستاج. اوكي دونك فاش غتدبر لك في ستاج هنا كاينين بزاف ديال لي ستاج اللي بارفوا و باغ شونس يعني من الحظ انه تيكونوا ستاج يعني بري اونبوش، يعني تقدر يعني ستاج وفيه اللي عجبتيهم يشدوك نيشان معاهم. دونك حتى لحد هنا مزيان. مي في لي فورماسيون كاين بزاف ديال الفورماسيون، دونك فاش غتدخل لامبيدي غتجي لهنا الفورماسيون غتلقى بزاف ديال لي فورماسيون. هاد لي فورماسيون كلهم مجانا، اوكي ما تخسر فيهم حتى والو، كلشي مخلص. يعني حتى من لاتوني مثلا الا درتي كويزيني حتى من الحوايج ديالك تيشريوهم لك، يعني غير الواحد هنا ما بغاش يتكون. وهاد لا فورماسيون غادي تعطيك واحد الدبلوم يعني تقدر تدبر به على كونطرا، هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه هاد لا فورماسيون غتعطيك ستاج غادي تقدر تدخل به وتدبر به على خدمه في وسط ستاج. وهاد لا فورماسيون يعني غتحل لك بيبان باش تدبر على كونطرا. ولكن النقطه اولا النصيحه اللي مهمه بزاف، وهذه غادي ننصح بها اي واحد ما كيتقن حتى شي مجال، يعني ما كيتقن حتى شي مجال بغى عنده الهدف غير الكونطرا، فحاولوا تشوفوا فورماسيون عندها علاقه بمجال ديال الصحه. بون بحال انا دابا دخلت دابا شفت هنايا تقدروا تشوفوا على حساب لا زون جيوغرافيك واش ارابا ولا خيبوسكوا ولا بيسكايا، هادو غير المناطق على حسب واش سان سيباستيان او لا فيتوريا او لا بيلباو كمدن كبار. وهادو راه الاقليم يعني الجهات اللي كاينين في وسط اقليم البايس باسك، اقليم الباسك. اوكي دونك يعني غادي نشوفوا مثلا هذا هو سانيداد هو المجال ديال الصحه. نشوفوا مثلا هذا غير مثال بسيط اشنا هما لي فورماسيون. كاين هنا ترونسبورتي سانيتاريو. ترونسبورتي سانيتاريو مثلا هي فيها 400 ساعه. كتبدا مثلا هذه فورماسيون غتبدا نهار 1 في شهر 4، حنا دابا 22 في شهر 2 وغتسالي 12 في شهر 7. كيقراو من الاثنين حتى الجمعه ومن 8:30 غيقراو حتى الجوج. يعني تقدر تطلب تسجل فيها. فاش كتكون ديك الساعات في لامبيديا كيعطيوك هما واحد المود باس اللي تقدر تكونيكتا من هنايا من لامبيدي نت، وكتدخل ديك الساعات وكتسجل كدير البري انسكريبسيون صافي. هما ديك الساعات كيعيطوا لك تمشي كدوز لانتريفيستا اللي كدوز بحال لونتروتيان. يعني وماشي مشكل تكون ما كتكلمش اللغه، يعني الا ما كنتيش كتكلم اللغه مزيان غتقول لهم راه انا يلاه بديت كنتعلم اللغه وراه غيشدوك، اغلبيه كيشدوك. اوكي مثلا نشوفوا مثلا باش تفهموا ترونسبورتي سانيتاريو بحال هذوك اللي تيسوقوا لامبيلانس ولا شي حاجه. سي بون ديجا انا كنت درتها هنا كنت وجدت لكم المسائل يعني بحال هكا. يعني ايماجين فهاد الخدامي هادو مطلوبين بزاف. دونك هنا تقدر دغيا تدبر على كونطرا في هذا المجال هذا. علاش؟ حيت اي حاجه عندها علاقه بالصحه اوتوماتيكمون مطلوبه في اوروبا كامله، ماشي غير اسبانيا، فمطلوبه بزاف. هنا مثلا واحد الفورماسيون اخرى هذه غنهضر لكم على اسبانيا كامله. يعني فين ما لقيتي هاد لا فورماسيون مثلا ديرها. الا كنتي بغيتي الهدف ديالك الكونطرا واش كتعجبك هاد المهنه ولا ما كتعجبكش، هذاك الشيء ما كيهمنيش انا دابا. حنا اللي كيهمنا دابا هو كيفاش تلقى الكونطرا فاسيلمون، يعني بطريقه بسيطه. عوض ما تمشي تشوف واحد تقول ليه يدير لك كونطرا مثلا مغربي، تقول ليه دير لي كونطرا عافاك ونبدا نخلص لك انا داك لوازم شهريا داكشي اللي غادي يخصك انا غادي نخلصو. مثلا الضمان الاجتماعي انا غادي نتكلف به، لاسورانس انا غنتكلف بها، انا خلص المهم عطيني غير كونطرا باش نصاوب بها الوراق. انا ما كنفضلش ندير هذيك الطريقه، نفضل نقدر ندير هذه الطريقه احسن ليا. علاش؟ لانه غنربح منها جوج الحوايج، غنربح منها خدمه وغنربح منها الكونطرا ويستا وصافي. دونك مثلا هاد الفورماسيون هادي اوكسيليير دي انفيرميريا، هذه من الاخدام الاكثر طلبا في اسبانيا، وماشي غير اسبانيا قلت لكم في اوروبا كامله. مثال بسيط، فاش غادي تقرا هاد لا فورماسيون كاينين فورماسيونات كيكونوا دي فورماسيون تيكونوا فابور، وكاينين دي فورماسيون تيكونوا بالفلوس.
يعني واخا تانفيستي في هذه الفورماسيون عارف راه غادي ترد فلوسك، هذه متاكد، تكون متاكد بواحد 95%. مثال بسيط ديال النوع ديال العمل، فمثلا كاينين بعض الخطرات كاينين مستشفيات خاصه، يعني ماشي ديال الدوله، هذه تقدر تخدم في مستشفيات خاصه، مثلا مستشفيات خاصه بالمعاقين، الناس اللي هما كبار في السن، الناس اللي عندهم واحد نقص معين، فانت كتخدم في هذوك لي سيرفيس. يعني اولا كي تنقولوا حنا غير تقابل شي شيباني ولا شي شيبانيه. دابا هاد الخدمه هادي مثلا تقابل شي واحد كبير ولا شي وحده كبيره، في الاول ما كانتش كتطلب كاع لي ديبلوم، كانت تقدر يعني تمشي تدخل تشوف شي واحد تقابله ويعطيك كونطرا هو وتصوب بها الوراق ديالك. وبزاف الناس كانوا كيصوبوا الوراق بهذه الطريقه هذه، يعني ولا كيتفقوا كاع مع شي راجل كبير وكيعطيه الكونطرا وما كيقابلوا ما والو، يعني كتدور معاه وكيدير لك هو كونطرا وكتمشي كتطلب بها انت الوراق، حيت هذاك هو الهدف ديالك. مي دابا حتى اسبانيا غادي في هذا الاتجاه، يعني باش تقابل دابا شخص كبير فتا اسبانيا غادي في هذا الاتجاه ان خاصها تكون عندك فورماسيون ديال على الاقل داكشي ديال داك الاسعافات الاوليه تكون تتعرفوا، لانه غتعامل مع راجل كبير اولا امراه كبيره اولا مع معاق اولا مع واحد المهم مع واحد الحاله اللي هي صحيه. يعني انت خاصك في الحال فاش تعمل في المجال الصحي خاصك على الاقل تكون كتعرف شنو هما الاسعافات الاوليه. دونك فاش غدير مثلا هذا الكورسو هذا كاينين دي زاجونس اللي كيتكلفوا لك بالبحث عن العمل. يعني انا قبل ما توصل لهذه المرحله كون على يقين انه هادو هنا في اسبانيا كاين واحد القضيه، اي كورس عنده ستاج ديالو، كاين عنده واحد البراكتيك ديالو 40 ساعه 80 ساعه 120 ساعه، كل كورس شحال عنده ديال المده ديال الستاج. فكون على يقين انه واحد النسبه كبيره لدرجه 95% هذوك اللي دوزت عندهم ستاج غادي يشدوك، لانه هذه من الخدامي اللي عليها طلب بزاف. دونك فهذه غير نصيحه، يعني جيتي مثلا حارق وكملتي دابا عامين وبقات لك عام باش تكمل 3 سنين، عوض ما تضيع الوقت وتسنى تكمل 3 سنين تدبر في كونطرا، فكنصحك حاول تسجل في شي كورس بحال هذا، واخا ما تعجبكش ماشي مشكل، المهم دبر على راسك، من بعد ما تلقى كونطرا وتحسن الاحوال ديالك عاد سير دير داكشي اللي كيعجبك، بقى عاجبك الصالير تما كمل مزيان، ما عجبك الصالير ما تكملش. نعطيكم مثال بسيط، فتقريبا لي صالير في هذا العمل هذا، فمثلا الناس اللي كيخدموا بالنهار مثلا نعطيكم مثلا تقريبا شحال كيربحوا، يعني واحد 1200 اورو في النهار. بالنسبه للناس اللي كيخدموا بالليل فكيطراوح الصالير ديالهم ما بين 1300 حتى 1350 ماكسيموم 1400. دونك هذه غير معلومه اضافيه وبغيت نشاركها معكم، وبغيتكم تعرفوا هاد لا فورماسيون بانه راه غتساعدكم بزاف يعني بواحد 95%. يعني الواحد يصبر يقرا شويه، ما كتعرفش تقرا ماشي مشكل، غير صبر، غير سير دخل وقولها لهم نيشان، قول لهم في لا فورماسيون فاش يبغوا يديروا لك ديك لانتريفيستا قول لها انا راه ما كنهضرش الصبليونيه، راني يلاه كنتعلم الصبليونيه عادي ماشي مشكل، انت جاي للمدرسه باش تتعلم ماشي باش تولي انت هو اللي حاكم البلاد. اوكي دونك فهذه معلومه بسيطه اللي تقدر تساعدك بزاف، يعني بواحد النسبه 100% انك تدبر على كونطرا ومنها تخدم وتدور الحركه ومنها تصوب الوريقات ديالك. نهار تريقلي المسائل ديالك وتقاد المسائل ديالك كاملهم، من بعد نقدروا ديك الساعه تشوف داك التوجه اللي كيعجبك انت ولا المهنه اللي كتعجبك. انا هضرت اليوم غير على هاد لا فورماسيون، هضرت عليها الاولى علاش لانه هي الاكثر طلبا. اما الا جينا خلينا توداس راه كاينين بزاف. نعطي مثلا غير المنطقه فين كتكون انا خي بوسكوا، فتقدر تجي الا خليتي توداس غادي تجي تشوف شحال من فورماسيون، وكي قلت لكم هاد لي فورماسيون كاملهم راه مجانا، كلهم لامبيدي هي اللي مكلفه بهم. دونك انتم بالنسبه للميكانيسيان اسمحوا لي، دونك غتشوفوا بزاف ديال لي فورماسيون. غير بحال هاد لي فورماسيون صعيب تلقى، ماشي صعيب غتلقى فيهم خدمه، يعني تقدر من البراكتيك يعني من ستاج يشدوك، ولكن اللي نضمن لك انا بزاف هي ديال الناس اللي عندهم ديال مجال ديال الصحه، هذه هي اللي غادي نضمن لك انا بزاف. دونك هادو راه كلهم دي فورماسيون غتلقاهم غير هنا، تقدروا تدخلوا لامبيدي واخا انت دابا في المغرب دخل لهذا السيت هذا دير فورماسيون، واخا غيطلع لك بالاسبانيا وغتبان لك كوسيناي سيرفيسيو بحال هذا ديال كوسيناي سيرفيسيو، هذا في الرينتيريا حدا سان سيباستيان. هذا واحد الصديق ديالي كيدير هذه فكيدير هذا الكورسو،
فيعني تقريبا الحوايج تقريبا شي 150 اورو، شي 1500 درهم الحوايج ديال الخدمه شارينهم ليهم. القص ديما مدي مع القص لدارهم، مع داكشي اللي كيطيبوه كيعطيوه ليهم يديوهم معاهم، يعني واكل شارب ولابس الحمد لله، والعرض لا غيتكمل قريب. هذا راه زوين، ولكن فيه بزاف ديال السوايع. 1850 ساعه يعني من 9 حتى 2 ديال العشيه، يعني الواحد منه يميتريزي الاسبانيه ديالو مزيان، منها ياخذ هذاك الدبلوم. هذاك الدبلوم ما تنساوش اللي غيعطيوكم فاش كيعطيك دبلوم يعني راه اوفيسيال، يعني راه ديال الدوله، ماشي غير دبلوم هكا وصافي. فديال الدوله معترف به في الاتحاد الاوروبي، وتيكون فيه اللوغو ديال الاتحاد الاوروبي، يعني تقدر تخدم به في اي دوله في الاتحاد الاوروبي. دونك ما نطولش عليكم بزاف، نتمنى من الله يكون عجبكم الفيديو. شاركوا هذا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوهم كاملين مقيمين في اسبانيا، والناس اللي كتفكر تجي لاسبانيا. كان مازال بغيتو نهضر على هذا الموضوع، كتبوها لي في التعليقات، والله المعين. السلام عليكم ورحمه الله.